السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. إذا نظرنا إلى عالم المصارعة الحرة ومواجهة هذا الصغير الذي يدعى ري ميستيريو ضد المصارع العملاق كالي، برأيك من الذي سيفوز؟ أو نظرنا إلى المصارع القزم هورنسواغل ضد المصارع العملاق بيج شو، فمن سيفوز؟ اليوم نتحدث عن أكثر المواجهات غير المتكافئة في عالم الرياضة. إن عدم التكافؤ في الرياضة ليس شيء حديثا، ففي عام 1998 كان الأمريكي إيمانويل بورو يتصارع ضد الياباني ديسو، في الوقت الذي كان إيمانويل هو الرياضي الأثقل وزنا في اتحاد MMA، حيث بلغ وزنه 317 كيلوغراما، فيما كان وزن ديسو يبلغ 100 كيلوغراما. على الرغم من أن الياباني كان يبدو عدوانيا، إلا أن طول قامته لم تكن تتعدى 1.70 سنتيمترا، على عكس الأمريكي الذي كان يبدو وكأنه جبل، فكان طول قامته 2 متر. وبالطبع قد انقض الأمريكي على الياباني في الحلبة، وكانت نتيجة المنافسة محسومة لصالحه، لأنه ليس هناك وسيلة أن يفوز أحدهم بينما يزيد وزن منافسه عنه ب3 مرات. أما عن المصارع الياباني فقد وجد أن ليس ثمة شيء يمكنه القيام به، وأصبح يتنفس بصعوبة، فقرر الاستسلام بعد أقل من دقيقة ونصف من زمن المواجهة. لقد هزمه الجبل إيمانويل. لقد دخلت هذه المواجهة التي ترجع إلى نهائيات التسعينات التاريخ، باعتبارها واحدة من أكثر مواجهات الألعاب القتالية غير المتكافئة على الإطلاق. مباراة المصارع القزم هورنسواغل ضد المصارع العملاق بيج شو في إحدى مواجهات WWE عرض الرو. بدأت هذه المباراة بخوف شديد من المصارع القزم هورنسواغل الذي أظهر رعبه من البيج شو، فقام البيج شو بحمله وسط صيحات الجماهير التي نادت بعدم إلقائه أرضا. فقام البيج شو بخدعه ووضعه على الحبل وجعله يقفز على الأرض، متسببا في إيذاء نفسه بنفسه. البطل الخارق. ولد هذا الفتى بعيب خلقي دون أطرافه ال4، إلا أن هذا لم يكن كافيا حتى يعدل عن شغفه بالرياضة، فقد بدأ بممارسة رياضة كرة القدم والمصارعة الحرة، وقد نجح بالفعل في التغلب على إعاقته واستطاع الحصول على احترام اللاعبين الآخرين. لقد كان يتمرن باستمرار من أجل تقوية عضلاته، وفي النهاية شارك في مصارعة MMA. لقد مر بعدة سنوات من التفاني في التمرينات حتى حصل على تصريح للمشاركة في المصارعة. لقد كانت المواجهة غير متكافئة، إلا أنه قد أراد أن يعاملوه مثل أي مصارع آخر، وكان منافسه هو براين. في النهاية فاز براين بفارق النقاط التي احتسبها الحكم. من ذلك الحين توقف هذا الفتى عن المشاركة في MMA، بعد أن أثبت للعالم أنه يستطيع القيام بأي شيء يرغب في القيام به. تشوي هونغ مان ضد ميركو كروكوب. تشوي هونغ مان هو عملاق من كوريا الجنوبية، يطلق عليه الوحش الكوري. ارتفاعه يصل إلى 220 سنتيمترا، ووزنه 160 كيلوغراما، بينما منافسه لا يباهيه في الطول والوزن شيئا. بدأت هذه المباراة بمحاولة تشوي هونغ مان السيطرة على منافسه، وقام بضربه عدة ضربات في وجهه، ولكن منافسه استطاع الهروب منها واستخدام عقله في ضرب هذا الوحش الكبير. وبالفعل ضرب ميركو كروكوب تشوي هونغ مان في أسفل قدمه، فوقع أرضا على الفور، وعلى غير المتوقع فقد فاز عليه بصعوبة تامة. يقال أن الحجم غير هام، ولكن عندما يتعلق بكرة السلة فمن المؤكد أن طول القامة هو أمر هام. ففي مباراة من مباريات كرة السلة النسائية انتبه الناس جميعا إلى الاختلاف الكبير في طول القامة بين الفريق الأمريكي والفريق السلفادوري.
لقد شعر الجميع بالشفقة على الفريق السلفادوري بسبب كسر قامتهم. في الحقيقة كان الفريق الأمريكي يكسب في كل الجولات، حيث كنا يستحوذن على الكرة بسهولة، وكانت الخسارة ساحقة للفريق السلفادوري. لقد نجح الفريق الأمريكي في الحصول على 114 نقطة مقابل 19 نقطة للفريق السلفادوري. سومو غير متكافئ. السومو هو نوع من أنواع الألعاب القتالية اليابانية المعروفة والأشهر على الإطلاق باليابان، والتي تعرف بالوزن الثقيل للاعبين. والهدف الرئيسي في المواجهة هو أن يخرج أحد اللاعبين من تلك الدائرة المحاطة بهم، أو أن ينقض أحدهم على الآخر ويطرحه أرضا. لذلك يعد الوزن الثقيل من العوامل المساعدة على الفوز، فكلما كنت أثقل وزنا كان أفضل لك في البقاء في المنافسة. أما المشكلة هو أن السومو ليس من الرياضات التي تتطلب التكافؤ في الوزن، وبالتالي فمن العادي أن يبلغ وزن أحد المنافسين ضعف وزن الآخر، وهو ما يحدث في هذه المواجهة، مما يجعل هزيمة الأقل وزنا حتمية، لأنه عندما يدفعك منافسك وأنت تزن 80 كيلوغراما بينما هو يزن 200 كيلوغراما يكون الأمر صعبا للغاية. وبصعوبة استطاع المنافس الأقل حجما البقاء داخل الحلبة لبضع ثواني، نظرا لأنه حاول الحفاظ على توازنه فدفع العملاق على الأرض، وهو الأمر الذي لم يكن متوقعا على الإطلاق في هذه المواجهة. الماهر الصغير. هل شاهدت سابقا لاعب كرة سلة أصغر حجما من هذا اللاعب؟ في الحقيقة هو لا يمتلك المقومات اللازمة ليكون لاعب كرة سلة نظرا لقصر قامته، ولكن على الرغم من أن طول قامته لا يتعدى 1.35 سنتيمترا، إلا أنه كان يحير الكثير من اللاعبين، حتى هؤلاء الذي كان يصل طولهم إلى 1.90 سنتي. ولد هذا اللاعب في نيويورك وهو يعاني من التقزم، حيث لم يتعدى طول قامته 1.5 متر، إلا أن هذا لم يمنعه من أن يكون لاعب كرة سلة. يقول اللاعب أن الأمر يتعلق بالمهارة أكثر منه بطول القامة. إذا كنت تعتقد أنه من غير العادي أن يلعب رياضي بهذا الحجم مع رياضيين آخرين طويل القامة، ففي أحد اللقاءات يقول هذا اللاعب أنه لا يجب الحكم على أحد بسبب حجمه، ولكن يمكن الحكم عليه من خلال مهارته في اللعب. فرق كرة قدم غير متكافئة. خلال المباريات الإقصائية في كأس العالم لكرة القدم عام 2002، واجه فريق استراليا فريق سامو الأمريكية، وهي جزيرة صغيرة في المحيط. على الرغم من أن هذه الجزيرة تعرف بالمناظر الرائعة المتواجدة بها، إلا أنها ليست قوية في مجال كرة القدم. ففي مباراة بين الفريقين هزم الفريق بهزيمة ساحقة 31 هدفا مقابل لا شيء. تم اعتبار هذه المباراة من أكثر المباريات غير المتكافئة في التاريخ، فلم ينجح فريق سامو الأمريكية في إحراز أي هدف في الفريق الأسترالي، وسميت هذه المباراة بعد ذلك باستراليا 31. ودخلت موسوعة جينيس للأرقام القياسية كأكبر مجموعة أهداف في مباراة واحدة، بالإضافة إلى رقم قياسي للمهاجم الأسترالي الذي أحرز 13 هدفا. بروسي جريس ضد إيكو بونو. بروسي جريس هو لاعب من عائلة المصارعين الأشهر في العالم، وقد ازدادت شهرته بعد منافسته للاعبين آخرين في مجال الألعاب القتالية في MMA. توجب هذا اللاعب على بذل الكثير من الجهد من أجل التغلب على منافسه إيكو بونو، حيث يبلغ فارق الوزن بينهما 80 كيلوغراما. وبالطبع لقد كان لفارق الوزن تأثيرا في المواجهة لصالح إيكو بونو الذي انقض على منافسه. وعلى الرغم من الصعوبة الشديدة للتخلص من ذلك الوضع، إلا أن روسي قد وجد طريقة أخرى للعب، فبدلا من المواجهة المباشرة التي لم يكن من الممكن التغلب عليه فيها، فقد تمكن من القيام بإحدى الحركات الأكثر صعوبة في المصارعة، ونجح في شل حركة إيكو بونو، وهنا تمكن من الانتصار عليه. على الرغم من عدم تكافؤ المنافسة، إلا أنه قد نجح في الفوز بالمباراة.
وزن ثقيل مقابل وزن خفيف. تلخص هذه المواجهة عدم التكافؤ في الرياضة من خلال صورة واحدة. في إحدى مواجهات WWE بين المكسيكي ري ميستيريو ضد الهندي ذا جريت كالي، على الرغم أن كل منهما مصارعين جيدان إلا أن هناك فارق كبير في الحجم بينهما. فبينما يبلغ طول قامة ري ميستيريو 1.68 سنتيمترا ووزنه 77 كيلوغراما، يبلغ طول قامة منافسه كالي 2.21 سنتيمترا ووزنه 190 كيلوغراما. فمن منهما سيفوز؟ تبدو مسألة الفوز محسومة لصالح العملاق كالي، ولكن يصر ري ميستيريو على الرغم من أنه لم يكن هناك ثمة شيء يؤثر في هذا العملاق، حتى أن كل الهجمات لم تكن أيضا تزعجه. إذا كنت منتظر نهاية غير متوقعة، ففي الحقيقة هذا لم يحدث في هذه المباراة. لم يكن هناك أي فرصة لري ميستيريو حتى يفوز في هذه الليلة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.